وليت انايا نعرف السي عبد الحق العدد، le nombre ديال المخيم على قدو بالدوائر ديالو. بوليزاريو اللي معايا كيسولني على الدائرة الثالثة كم فيها يا الجلالي، كم عدد اللي فيها الدائرة الثالثه؟ كنقول له فيها 750، وعلى رئيسها احمد سالم ولد السالك هو اللي في الدائره. حاق والله لا لعبوك انت عاد تعرف الدائرة خير بيا انايا. يرحم باباك. كيبيعوا البزاو الصغيورين ديال 3 سنين 4 سنين، حنا اللي كنسرجيو لهم القش ديال دوك البزاوز، بمعنى كرتون او صويك ديالو وفيه شريوطات ديالو، حنا اللي كنسرجيو دوك الوليدات في الشاحنات، وحنا اللي كنركبوهم في دوك الشاحنات باش الشاحنات يمشيو للمطار ديال تندوف ويركبوهم في الطياير. واحد المجموعة جزيرة الشباب كوبا راه معروفة، جزيرة الشباب عند فيديل كاسترو، 700 طفل يوفقوا ناس كفونا في الدم، حتى ولاو ملي كيديروا لنا داك ال tuyau هنايا وكيزيروا كيوطاو عليك بالركبه، كيوطاو عليك بالركبه ديالك هنا ديالو، وكيبقى كيعصار، كيقول لك ما بغاش ديال مو يخرج هاد الدم هذا، كيعصروه. راك مكشوف. وقفوني هكا، كيطوي لي راسي هكا، كيديروا بين ركابيه وعلى les appareils de pointage عندي numérique، الكروه ولي ميليام، عندي les pédales بحال ال frein و l'embrayage ديال الطوموبيل، وعندي ال commandement في يدي، باش غير كنحط ال canon على العدو ديالي كنضرب له المسافة شحال جاي، parce que عندي ال télémètre laser هو اللي كيعطيني العبار، كيعطيني وكيموتوا غدرا، ودوك السيلونات كي دايرين بالدم، وحتى ولاو كينوضوا لنا الاشباح ديال هذوك الاسرى في وسط السجن ديما في ديك 4 ديال الصباح. والله العظيم الى يعني هادشي اللي كنقول لك هادشي شاهدته انا شاهدته انا في الحبس، هادشي غير هنا غير 2004 2005 مع ديك 4 ديال الصباح كتشوف في وسط الحبس هكا يغلي بحيوانات، حيوانات تيبقوا بربعه د رجلين وياكلوا الخبز اليابس، وحنا الخبز اليابس كاع ما لقيناش، حنا نديرو في الماء ناكلوه في السجن. وهما الاشباح ديال الاسرى اللي ماتوا غدرا في دوك السجون ديال 9 يونيو والسجون ديال بركات بركات. حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم، وتوزيو ها واش نضرب ضدك الشاب وانت كتلبس ها اللي مشي يقلب اخوالك علي نبري.